بولاية البويرة أحيت السلطات الولائية بمعية المنظمة الولائية للمجاهدين والجمعية الولائية شخصيات وتاريخ الذكرى الأولى لوفاة المجاهد محمد سيكي الذي تربى في أحضان عائلة محافظة متوسطة الحال، حمل في طفولته قسطا من التعليم القرآني بالبليدة، ثم التحق بالمدرسة الفرنسية الأنديجان ليلتحق برفاقي السلاح والكفاح سنة 1956. شارك في معارك عديدة وكان برتبة نقيب مسؤول عن الناحية الرابعة للمنطقة الثانية للولاية. الزميل عبد الحميد دواجي حضر هذه الذكرى ورصد ما يلي، نتابع. نقيب في صفوف جيش التحرير الوطني إبان الثورة التحريرية، ولد العام 1932. كانت له إسهامات كبيرة في التسيير والتخطيط والتنفيذ لمعارك عدة ضد المستعمر الفرنسي. إنه البطل المجاهد المتوفى الحاج محمد سايكي الذي أحيت السلطات الولائية بمعية المنظمة الوطنية للمجاهدين والجمعية الولائية شخصيات وتاريخ أحيت ذكرى وفاة البطل بالترحم على روحه ووضع إكليل من الزهور بمقبرة الشهداء بسور الغزلان لتقرأ فاتحة الكتاب على أرواح من سخروا أرواحهم فداء لهذا الوطن. أقلب الثورة نتاعو دار هنا في المنطقة الخامسة، راه خرج من المنطقة هذه من 56، هو في المنطقة هذه راه خرج في 61، نقلوه للمدية، من ثم رقاوه داوه المنطقة الرابعة منطقة مليانة، ثم اللي كمل الثوره نتاعو دار عمليه ثم تحجط هذيك، سركوا في العناصر تبليسه ثم مسكين كره وتقلب كذا، درنا هجوم على بيرين كان هو اللي يقود فيه، رحنا بيرين في العشيه، البلاصه اللي يروح ليه هي يسقموا. أسس جمعيه تاريخ وشخصيه لولايه البويره، احنا على كل حال عندنا كنز عظيم وهو المذكره نتاعو، احنا ننشروها للشباب باي وسيله كانت. انسان مجاهد وخدم الثوره ونعرفوا عليه غير كلام طيب، كان يعاون الشباب. ليقوم بعدها الحضور بزيارة للأرضية المختارة لإنجاز متحف المجاهد بسور الغزلان الذي كان حلما يراود فكر المرحوم الحاج محمد سايكي في كتابه مذكرات ثائر من قلب الجزائر. فكرنا باش يكون فيه متحف اللي يكون أي الحاجة اللي مهمة تكون ذاكرة للأجيال الحالية ولا القادمة إن شاء الله. فيلم وشهادات جسدت خصال ومآثر الرجل لتكرم بعدها عائلة المرحوم عرفانا ببطولات الحاج محمد سايكي الذي كان يتنفس هواء اسمه الجزائر. وفي الأخير شيء من